ساعدني. Bon، بسم الله. اولا نوف في توات، وكي نقولوا توات راهي من تابركوزة لعين صالح، يعني من طلمين من تيميمون حتى لعين صالح او في عين صالح، يقولوا لها هذه منطقة توات. توات تيديكل، تيديكل، توات الوسطى، توات قرارة. هذه استعملنا النور. النور حنا زدناه بصفة تقليدية، بصفة عصرية شوية زدناه. وما كانوا يديروه بالحطب، يديروه النور، يديروه بالحطب والدخاخين ولا مراد. حنا درناه يمشي ب résistance. ها هو كيفية الاستعمال نتاعو، هاو ب résistance. voilà رجال. donc حنا الخبز راه يطيب لينا على 212، كيلحق 212 الخبز يطيب 212، وتخليه ما يحرق ما والو. تنساه ولا الدار ولا تنسى تخليه 212 وتنساه، تلقى الخبز طايب موش محروق. ولا زادتو يزيد ينحرق. الا كان بغيت تحرقو اكثر زيدو، راه بالترموستا بكل شيء. كيلحق درجه الحرارة، كيلحق درجه الحرارة يحبس ويعاود يولي يقلع. اول résistance كيفاش الاستعمال تاعو، ها هو. ها مشعلينو، راه شاعل. هي نديرو بغات تلوح الخبز، راهي دير هذا تطفي معليش، ودير هذا باش ما يديرهاش، باش ما يحرقها résistance. وتلوح الخبز، تلوح الخبز نتاعها كيما نقولوا، تلوح الخبز تاعها. ومن بعد كي تلوح الخبز تاعها تقلع هذا، تقلع هاد الجعبه هادي تقلعها ودير لها المغطى نتاعو. هو المغطى نتاعو نتاع الصح اللي تاع الخبز. خلاص الخبز المغطى نتاعو راه يعني isolé، راه كيما هو isolé. ثاني المغطى راه isolé. دير المغطى نتاعو، عنده شي من يتنفس وشي من نتاعو يتنفس. بغات تبلعو، تحب تحق وتخليه محلول، تخليه محلول. هذا هو، هذا يلوح الخبز كيما النور نتاع اللي يديروه في المنطقة نتاع التوات، يلوحوا به الخبز وب résistance وفوق ال carrelage، ونظيفه البلاصة، نظيفة، ما يخليها نظيفة، ما كانت حتى مشكلة. وراه في ثقبه من تحت، لكن يعني كاين طاح شي وسخ فيه من ولا حاجة وحده راه يخرج تحت. voilà هذا هو النور. السلام عليكم. هذا هديه من عند بو علال محمد لمنطقه توات، والسلام. تيستي. تيستي، بو علال محمد تيستي. voilà السلام عليكم.